الخير عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتكونوا في تمام الاحوال ان شاء الله يا ربي. وعواشركم مبروكه. وطولت عليكم، انا عارفه طولت عليكم، ولكن غير سمحوا لي والله العظيم بزاف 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 الاشغال، وكاين ظهر لي ديك الاشغال اللي كنت مشغولة فيها. ان شاء الله في الفيديوهات اللي ماجين غادي تشوفوني فين كنت مشغولة وفين كنت خايضة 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 صراحة الله. المهم اليوم جيت غادي نوريكم واحد الطريق، واحد ال trajet اللي مزيون مزيون بزاف، ماشي بزاف الناس كيعملوه، والانسان اللي قال اخر يبدل الحطه، يبدل الموطع، نبدلو الدول اللي مستانسين كنمشيو لها، نبدلو بزاف الحاجات. غير هو هذا الفيديو هذا خاص للناس اللي عندهم الفيزا شينغن، يعني هنايا كاينه واحد l'exception. الفيديو اخر كنت عملت لكم بالنسبة للسفر لتركيا، يعني اللي بغى يمشي لتركيا يعني هذيك ما فيهاش فيزا، ما فيها حتى شي حاجة. ولكن هذا السفر هذا اليوم، هذا المخطط اللي غادي نعمل اليوم هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم خاص للناس اللي عندهم الفيزا وكيبغيو يبدلوا الدول، يعني و surtout الثمن اللي غادي نوريكم والشيء اللي غادي نوريكم l'application اللي غادي نوريكم سهلة بزاف، والاثمنه في المتناول الجميع، وكتخلي كل واحد يسافر ويتسارى ويشوف بعينيه ويبدل المنازل. وحيت راه اللي كنقولوا بحال اللي كنقول لكم دائما، راه اللي سافر بزاف احسن من اللي عاش بزاف، يعني كتشوف ثقافات، كتعاشر ناس، كتبدل الروتين ديالك اللي في العمل واللي في الدار، يعني كيبدل الروتين ديالو. المهم باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو، غادي نعمل لكم البداية ديالو من هنايا، يعني كيفاش غادي نقطع الورقة والتتمه ديالو، يعني في المراحل اللي غادي نكون فيهم حتى نوصل لل destination اللي غادي تشوفوا دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم خليكم معايا ما تزابيوش. صباح الخير، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم كاملين تكونوا على خير وبخير حتى بالصحة والعافية ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم كيف ما قلت لكم، بديت لكم في ذاك الفيديو الاول كيفاش غادي نقدروا نسافروا لهذا الموقع اللي هو بافوس، جزيرة قبرص اليونانية. يعني غادي نوريكم كيفاش غادي نمشيو. دابا حنايا غادي نركبوا حنايا في دابا انا جيت المطار ديال طنجه، كنستنى الطيارة، كنستنى ان الباب يتفتح. ها هو انا عندي الباب 3. المهم غادي نركبوا وديك ساعتك غادي نمشيو. انا غنعمل escale في روما بحال اللي وريتكم في التقطاع ديال ال billet، يعني ملي غنوصل لروما ان شاء الله غادي نوريكم شنو غادي نعملوا، كيفاش غادي ندخلوا، ملي غنخرجوا، فين غادي نوصلوا. المهم انا غنوريكم التفاصيل كاملة ديال la vidéo ديال هاد السفرة هادي. يلا ما تزابيوش، بقاو معايا. حنايا دابا ماشي في الطيارة ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندي ال vol في 9:30 ان شاء الله يا رب. المهم غنطلع وتانستالا انا معكم. يلا ديك ساعتك حتى نوصل لايطاليا وغادي نوريكم، نهضر لكم على داك ال sac اللي رافده، لان انا قطعت ال bagage، ما قطعتش ال bagage، يعني واخده غير sac à dos. ديك ساعتك غنوريكم ال modèle sac à dos اللي رافده، ولكن راني رافده بحال الرصاص، قرط لي نصي قسما بالله وطيحني كتفي. المهم ما علينا، طلعوا دابا ويرحم الله. انا دابا طلعت، عملت طلعت بحالي، ساعتك جابوني كرسي في الوسط، يعني حيت انا ما اخترتش الكرسي، انا حتى الكرسي كنخلصوا عليه، انا ما اخترتوش. المهم شوفي كيف الصفر يا لطيف، والله العظيم ما نعسى ليلة كاملة والله العظيم. يلا نتلاقاو من بعد. سوف تتدلى أقنعة الأكسجين تلقائيا من الطاقة أعلى رؤوسكم. يلزم مقعدك، أسحب القناع بقوة إلى أسفل. دعواتكم معايا في صافي في الأثناء. هيا قلعة الطائرة، هيا مشوا. ثم شد. حنا صافي قدرنا. المهم نتلاقاو ان شاء الله في روما. ضربت واحد النعسة عالمية مع الكراسة اللي قدامي خاويين، طلقت لهم ونعست. عرفتي كان فيه واحد ال cumul د النعاس، حيت حنا علاين نوصلوا دابا لايطاليا روما. والله الا نعست، ماشي نعست، حيت بالله والله. يعني نتلاقاو حين نوصلوا. احنا وصلنا لايطاليا، احنا فوق الاراضي الايطالية قريبين نهبطوا. هنايا وصلت لروما. دابا غادي نمشيو ندخلوا ماشي l'enregistrement، يعني غادي نخرجوا ال départ ومن بعد لان عندي ال durée d'escale كاين لي 5 ساعات، يعني juste le temps انني ندخل نخرج من نفس المطار ونعاود ندخل. المهم انا غادي ندوز دابا في هذا البوليس ونطبعوا اننا دخلنا لروما ونعاود نخرجوا منها، عاود ندخلوا لنفس المطار، لان دائما حنايا كنهضروا على مطار شيامبينو. الجو مزيان ومشمش. حنايا انا خرجت من المطار، خرجت شوفني القيله نشوف الدنيا. هذا المطار عندي معاه ذكريات، لان كنت جيت هنايا لهذا المطار هذا بالضبط اول مرة المجي ديالي لروما. كنت spécial، كنت مجاها spécialement غنعمل السياحة في روما. كانت رحله رائعة ولكن خسارة ما كنتش صورتها. هذا اللي كاين. اش غادي نقول لكم، الجو اكثر من رائع، اكثر من رائع. بالنسبة للي غيجي هنايا، ها انا خرجت من هذا المطار هذا، انتم في نفس المطار، ها هو ها départ، يعني ما كاينش فين تلفوا مرة. وطبعا اللي غيخرج من ايطاليا كان عنده ال durée ديال الترانزيت طويله. انتم كيف ما كتشوفوا كاين الطوبيس، كاين التاكسيات، راه هما كاين كلشي، يعني كاين شي فين مرة تضيعوا. يعني انا هنايا دابا ها هي انا منين غنبغي نطلع، غادي نطلع غندخل من هنايا بالضبط، يعني ما عندي شي فين نتلفو مرة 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 مرة. ها انا هنا باقا كنتشمش، باقا كنتشمش، الجو غزال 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 غزال. انا بال fourrure ديالي انا المهم انا بال fourrure ديالي، السخانه مع الله و bufanda، ما تنساوهاش، والخلالات الشعر. هاي بلاتي نوريكم ال sac ديالي، ها هو السويك ديالي، ها هو الرصاص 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 الرصاص، وتقول ما عمرو شنو رافده فيه، هو total الشراوط. والله ايوا هذا ما نقول لكم. يلا انا واحد شي نص ساعة وندخل داخل. هنايا دخلت المطار من داخل، كنتسناو حتى توصل الساعة، ولا التليفون ديالي تشارجا، هما التليفونات ديالي بجوج يتشارجاو وحنا كنستناو. وطبعا رحنا كنتسناوهم يظهر ال vol. ما عرفتش واش كيبان لكم، راه هو كيبان لكم، ها هو افوس، ما عرفتش واش كيبان، باقي ما كاينش boarding. المهم هادي قاعدة هنا ماشي بحال المغرب. المغرب كان imprimer يو ديك الورقة ديال ال réservation، هنا لا، هنا كنقدموا غير بالتليفون وكيعطيونا هنايا الورقة ديال باش كنتشيكيو باش كندوزو. دابا هنايا في contrôle de police، هنا صافي دوزنا، صافي هنايا كندوزو في l'espace داك free اللي كيكون. دابا شوف انا صافي عييت وما بقيتش قادرة نستوعب. المهم هنا كندوزو في l'espace free، داك ال free اللي ما فيهش الضرائب. المهم انا غادي نضرب واحد الدويره، وفحال اللي كنقول لهم دائما نمروحوا شويوش، نعطروا الحويجات ديالنا ونخرجوا باش نمشيو مروحين. ايوا يلا ديك ساعتك، عندي دابا عندي واحد ساعة المكانة، غادي نفتش على الباب اللي انا بديت نشوف الباب شنو من باب. هنا ال gate ما عنديش gate. المهم عاد غادي نمشي نشوف الطابلو، بلاتي نضرب واحد الدويره ونقول لكم. هنا غادي نركبوا في الطوبيس، في الاوتوبوس. منين خرجنا من الطوبيس كنطلعوا في الطائرة. دابا هنا نيشان غادي نمشيو لبافوس اللي هي واحد المدينة في قبرص اليونانية. يلا يلا معايا، عندنا 4 ساعات تقريبا ديال ال vol، وحين نوصلوا عاود غادي نوريكم شنو غادي نعمل ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونساليكم معايا في قبرص. Like to keep on reading, you'll find the reading lights in the panel just above your head. If by accident you press the call bell, please press it once again to reset it. Thank you. دابا هي غطير دابا. Cabin crew seats for departure, please. Thank you. والحمد لله طرنا، الحمد لله والشكر لله. ايوا دابا à dormir. انا بعدا جيت جالسة في واحد المطعم مزيون في داك ديال ال secours، يعني رجليا موسعين وجالسه بوحديتي. المهم مزيانه هاد السفريه. ايوا المهم انا نعس ونفيق حين نوصلو، دابا واحد 4 ساعات وشي حاجه. يلا فاصل ونواصل. احنايا فوق قبرص اليونانية. احنايا وصلنا قبرص اليونانية، مطار بافوس. واحد السم، واحد السم، واحد السم برد، ما كاينش خاه، ما كاينش خاه، وانا مغمغمه. ايوا المهم حنا ندخلو نطبعو، ايوا نكملو شنو غيكون. يلا المهم حين توصلوا لهنا غير تبعوا الموجه حتى يوصلكم لهاد البيبان، حيت ملي كتكون الفوقي ما كيبانلكش هذا الشيء. المهم غير تبعوا هاد الناس اللي كيبداو داخلين وصافي غتوصلوا فين غنعملوا contrôle. انا شوفي انا كيف وصلت بشعكه. غير باش ن insister عليكم واحد القضية ضروري خاصكم تعرفوها، هو انكم ضروري ضروري ومؤكد تكونوا مقطعين، يكون عندكم réservation de l'hôtel. 100% خاصكم réservation de l'hôtel، مستحيل بلا réservation de l'hôtel ما غيخليوكمش تجوزوا. يعني ال réservation اللي كنعمل دائما، ديك ساعاتك غتجوزوا بكل سهولة وبساطه. ايوا يلا هنايا جيت جلست في القهوة هنايا. خديت واحد café latte هنايا، خديت واحد هادي تيبان ديال الاجانب، طبعا هي اجانب الراعي الرسمي. خديت الماء وانا هنايا. شنو نقول لكم، تفقست، تطعنت، تجننت، المطار طايحة فيه ال connexion. عندكم سمعتوا هادي؟ هو connecté connecté، بحق ما كايناش انترنت. واش عمركم سمعتوا هاد الغريبه؟ ما علينا، انا جالسة نتسنى الصباح على الله. دابا هادي وحده وقسم، نتسنى الصباح يصبح على الله يعدلو ال connexion باش نقدر نتكونيكتا مع من بغيت نتكونيكتا، ونشوف غير فين اش من طريق غادي نشوفها. هذا هي الغريبه، اوتيل مطار بلا connexion. هو الحاصل الحبيب يا المغرب، قسما بالله الحبيب يا المغرب. غرفت القهوة، شربت غرف، عمري ما شربت هاد الغرارة. الماء شوف، اكليت شربت وحاصل والو، ما بغاش يدوز شي، ما بغاش تدوز الساعة. هو المهم حنا جالسين كنستناو باش نكملوا لكم الفيديو. هو المهم يلا انا غنخليكم نشوفوا شي شبر les connexions. يلا خليكم على خير. ايوا قلت ما يدار باش غندوزو الوقت، ما كاينش انترنت. ايوا قلنا قال لك welcome to Cyprus. ايوا نتصفحوا ما نتصفحوا نشوفوا واش كاين في الدنيا. لكن زعما الصراحة نصيحة نصيحة نصيحة، الصراحة هو أن الإنسان خاصو يتعلم l'anglais couramment والله، لأن هذيك الفرنسية مسكينة ما بقاتش كتاكل حتى كتدخلك حتى من القطرة. والله الصراحة هي هذه الحقيقة المرة، هي هذه أنها صافي مسكينة أكل عليها الدهر وشرب. ايوا نكملوا التصفحات، شوفوا شنو الجديد في هاد، شنو كاين شي حاجة اللي غنمشيو لها في هاد Cyprus. سالي التصفح، سالي التصفح، شفتو كامل، تفرجت التصاور، شي مزيون زعما ما عندي ما نقول. هو علاش ما كايناش connexion هذه اللي كنقول عليها. المهم لا علينا. ايوا هنايا حنا خرجنا من هنا، هانتوما الدنيا كيفاش نية، الدنيا غزالة، ولكن راه البرد، ولكن الحمد لله الشميشة ها هي طالعة. دابا غادي نمشي للطوبيس، غادي نركب في الطوبيس ومن بعد غنمشي لواحد المطار، ومن ديك المطار نشبر واحد الكار باش نمشي للعاصمة اللي هي نيقوسيا. ايوا خليكم معايا ما تزابيوش، احنا ماشيين. على هدوء، تشو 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 على هدوء. يلا صباح النور، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ ايوا صباح النور من قبرص اليونانية. ها انا مع في المطار ديال بافوس. شوفوا الدنيا كيفاش نية، لا سير يسير ولا طير يطير من غير هذاك السيد اللي كيجمع الزبل. شوفوا كيفاش نية. دابا انا جبرتوني غادي نستنى الطوبيس اللي غادي يدينا لواحد الموقع بحال نقولوا المحطة الكيران اللي غادي نمشيو فيها، اللي غادي نمشي فيها لواحد الموقع عاود الكرافيلا، وديك الكرافيلا غادي نمشي واحد شوية باش ديك الساعة نتوما نوريكم شنو غادي نعمل. يلا بحق ديك الساعة ما نعمل لكم شي مباشر الا ما تكونش عندي connexion. المباشر غيكون ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الرحمن الرحيمين حتى نتلاقى مع شميس. يلا المهم هاد الشيء اللي عاملين الحقيقة ما عرفتوش شنو يعني، سبحان الله. المهم يعني شي حاجة بحق شنو هي ما نعرف. يلا تخرجوا من المطار كتجيو هنايا، غادي تجبروا هنايا la map، هنايا ها هو ديال البوس، ها هو هنايا، ها هو. انا غادي نمشي لهنا هادي، يعني خاصني نشبر هذا. ها هو 613 والسوايع ديالو ها هما. هانتوما من كرافيلا اللي غيجيب حتى l'aéroport، ها هما السوايع. كيبدا اول واحد كيبدا في 7:25 واخر واحد في 6:30. ومن المطار يعني من هنايا، يعني دابا ها هو كيبدا من 8، اخر واحد في 7. على داكشي انايا بقيت هنايا في المطار ما خرجتش، لانه طبعا ما غيكونش اخر واحد، ما غيكونش يعني ما غندركش نمشي لديك المطار. لا انا طلعت في الطوبيس وقطعت الورقة، ها هي 2 الاورو. ضروري يكون معكم الصرف، ما كيصرفوش، يعني ضروري خاص يكون معكم الصرف. هو في normal كان غير اورو ونص، دابا رجع 2 الاورو، معليش المهم وصلنا للوجهه المطلوبه. يلا يلا، عندي الطوبيس ماشي فيه غير بوحديتي، كاين حتى واحد الصباح هذا. يلا يلا انتم ماشيين معايا. انا هنايا باش نشوفوا ناخذوا نركبوا في ال car ديال نيقوسيا. مشيت عند الاستعلامات، بغيتي تشوفوا انا نوريكم هنايا، غادي نوريكم ها هي هنايا. هانتوما كيف كتشوفوا كاينه من نيقوسيا لبافوس، ولكن دابا حنايا في بافوس غنمشيو لنيقوسيا. كاينين من اثنين حتى نهار الجمعه، ها هما التوقيت. ولكن هنايا غادي نشوفوا هاد Saturday ونهار الحد والاعياد وزعما العطل، ها هما التوقيت ديالهم. دابا puisque دابا هذه 8:30، يعني غادي ناخذوا ديال 9:30 ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا وننتظر ساعة أخرى. ها هما فين نزلت في الطوبيس، الطوبيس نزلني تما هنا، وهادو هما الكيران اللي غادي نمشيو فيهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. ايوا بحق نستناو واحد القضية باش تكونيكطاو نتوما هنايا في هاد الساعة ديال الانتظار. كتجيو هنايا وكتسكرينيو هاد الكود، هذا ال password، وكتكونيكطاو. فحال تكونيكتي دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم. يلا انا كنعطيكم التفاصيل مفصلة باش زعما تعرفوا كيفاش المسائل ماشية. انا في المحطة الكيران كنستنى 9:30 عاد غيخرج ال car، لينا اليوم الحد كيخرج حتى 9:30. راه هما الكيران. المهم هنا طلعنا ال car، ها هنايا 7 الاورو، وما كيقطعش ب la carte، بال TPE، كيقطع غير الكاش. للاسف، ماشي للاسف، طلعت في ال car وكنقول له how much، وهو كيجاوبني باليونانيه، وكنقول له راه ما كنهضرش باليونانيه. قال لي انا شفتك ديالي يونانيه، قال لي انت كتشبهي اليونانيين. قلت له مزيان مزيان، شكرا جزيلا. وهما كلشي زعروا، ما عرفتش انا مين جاتني الشبيهة اليونان. المهم ما علينا، المهم ها المهم 7 الاورو غنوصلوا حتى لنيقوسيا. نيقوسيا كيف ما هي معروفة انها هي العاصمة الوحيدة في العالم اللي مقسومة على جوج ديال الدول، النص تركي والنص يوناني. واحد القضية الى شفتوها انهم هنايا كيسوقوا ماشي على الشمال، كيسوقوا على اليمين، نظام انجليزي، بحكم ان هاد الجزيرة القبرصيه كانت مستعمرة من قبل الانجليز، بريطانيا. انتم كتشوفوا حنايا كنمشيو على الشمال، والناس اللي كيسوقوا على اخرين هم كيمشيو على اليمين. انتم شفتوا باقيين ماشيين، ما بقالناش بزاف، تقريبا باقا ليا شي 50 كيلومتر ونكون في نيقوسيا. نيقوسيا على الطريقة اليونانية ولفكوشا الطريقة التركيه، يعني كل واحد كيفاش كينطقها. يعني اليونانيين كيقولوا لها نيقوسيا والتركيين كيعيطوا لها لفكوشا. شو النهار غزال والطبيعة غزاله، والصراحة عندهم. مستوره. هذا هو وصلنا لفكوشيا، صافي باقي واحد 5 كيلومتر وغادي نوقفو ان شاء الله. فنزلت من الطوبيس ونمشى على رجلي واحد 8 دقائق. المهم في كاين هاد البوتيكات، شوف ملي كتنزلوا كتقطعوا واحد passage piéton راه فيه شراطي، كدوروا على يدكم ديال اليمين. دابا غنقطعوا عاود هاد ال passage piéton. وندورو على يدنا ديال اليمين ديال الشمال. هيدا هيدا ماشي حتى نوصلوا للديوانة. هانتوما معايا. هنا هذا الشارع فيه غير les boutiques. ها H&M. هذا الشارع مسمي les draps. الديوانه هي بدات كتبان لي. المهم احنا ماشيين. باقيين ماشيين دائما tout droit. Kim sürer bisikleti? وها أنا وصلت للديوانة. ها هي، ها أنا وصلت. هاي هنا وصلت للديوانه. هذه هنايا الديوانه ديال اليونان، وكاينه واحد الديوانه اخرى ديال قبرص، ديال تركيا. كنت من هذه ديال اليونان، دابا انا غادي ندخل ديال تركيا. انا قلت لكم خلفه ديال الطريق. وصافي غنجوز من هنا وغادي نكون في قبرص تركيا، يعني الشماليه. ايوا ديك الساعات دابا غنحبس هذا الفيديو هنايا، ومن بعد غنعمل لكم فيديوهات ديال المساريات.